السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن الطرق الممكنة للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا بالنسبة لطرق الهجرة والدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية هي مختلفة، ونؤكد دائما على الطرق التي هي قانونية وتستوجب شروطا مهمة تتوفر في المعني بطلب التأشيرة المناسبة له للدخول بها إلى أمريكا. أولا نبدأ بالطرق المهمة التي ممكن أن يدخل بها المعني بالأمر إلى أمريكا. نبدأ أولا بالطريقة الأولى، وهي معمول بها وهي سارية المفعول، ودخل بها العديد من الأشخاص، والتي تعنى بلم الشمل العائلي. نذكر منها الفئات عن طريق لم شمل الأزواج، لم شمل الآباء، لم شمل الإخوة، لم شمل الأبناء. وهناك كذلك طريقة أخرى للدخول بها إلى الولايات المتحدة عن طريق فيزا خطوبة، وكذلك هناك فيزا كذلك عن طريق الزواج إلى الولايات المتحدة الأمريكية. كذلك هناك فيزا أخرى تخول للحاصل عليها الدخول إلى أمريكا، وهي فيزا أعمال، وهناك فيزا استثمار بالولايات المتحدة، وكذلك هناك التأشيرة المتعلقة بفيزا اللوتري الأمريكي، أي القرعة العشوائية الأمريكية. إذن بالنسبة لهذه الطرق التي وضحناها لكم، من بين الطرق المهمة التي يدخل بها العديد من الأشخاص سنويا إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وكذلك هناك تأشيرة أخرى ممكن أن يقدم عليها المهاجر إذا أراد أن يتبنى طفلا ويقوم بالتقديم له. لازم بالنسبة لهذا الطفل أن نجد بأن الأب أو الأم ممكن لهم أن يصرحوا بأنهم ليس بالمشكل، ممكن لهذا الشخص أن يقوم بالتبني بهذا الطفل، ولازم الموافقة من طرف الآباء. كذلك هذه التأشيرة هي مخولة للأطفال لأجل التبني. إذا بالنسبة لهذه التأشيرات التي وضحناها لكم، لازم أننا نجد الشخص الذي هو مقدم عليها مستوفية فيه الشروط لكي يتحصل على فيزا دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل قانوني. وكذلك هناك أنواع أخرى من التأشيرات كذلك هي ممكن أن يدخل بها الشخص المعني بها والمقدم عليها إلى الولايات المتحدة، ولكن لا تخول له الإقامة الدائمة. أما بالنسبة الفيز التي ذكرنا لكم قبل قليل، بالطبع تخول للحاصل عليها المكوث والإقامة الدائمة بأمريكا. بالطبع تأشيرة العمل ممكن تطويرها أو تحويلها إلى إقامة دائمة بأمريكا. وكذلك تأشيرة الاستثمار تخول للحاصل عليها من بعد أنه إن شاء الله يتحصل على الإقامة الدائمة، وهنا الإقامة الدائمة تعنى بالحصول على الجرين كارد. أما بالنسبة للتأشيرات أخرى كتأشيرة علاج، تأشيرة زيارة، تأشيرة سياحة، تأشيرة دراسة، وهناك أنواع أخرى من التأشيرات لا تخول للحاصل عليها المكوث والإقامة الدائمة. بالطبع تأشيرة السياحة ممكن تحويلها إلى فيزا هجرة، أي إقامة دائمة بالولايات المتحدة، ولكن هنا نؤكد في حالات استثنائية. مثلا في حالة أننا وجدنا هذا الشخص المعني بفيزا سياحة قد تزوج بالولايات المتحدة، ممكن أن يشتغل على تحويل هذه التأشيرة إلى إقامة دائمة بأمريكا، أي فيزا هجرة، ولكن لازم أن يقوم بتكليف محامي هجرة للاشتغال على هذا. بالنسبة للفيزا زيارة، بالطبع لا تخول للحاصل عليها المكوث الدائم بأمريكا، فقط تخول له الدخول ثم العودة لبلده الأم. بالنسبة للفيزا دراسة، هنا نؤكد ممكن أننا ندخل بها إلى أمريكا. بالطبع سوف نجد المتمدرس أو الطالب يختلف من شخص إلى شخص آخر.
سوف نجد من لديه دراسة جامعية، منهم من لديه دراسة مثلا لأجل التكوين المهني بالولايات المتحدة، وهناك الاختلاف موجود. بالطبع في حالة مثلا وجدنا هذا المدرس أو الذي أكمل دراسته بأمريكا وتحصل على شهادة جامعية عليا بأمريكا، فممكن له في حالة أنه اشتغل لدى شركة أو إلى غير ذلك، ممكن أن يطور فيزا دراسة إلى إقامة دائمة بالولايات المتحدة. ولكن هذا كذلك في حالات استثنائية لازم أن تتوفر في هذا الشخص المتمدرس بالولايات المتحدة الأمريكية، سواء بجامعة أو لدى مدارس مهنية بالولايات المتحدة. وهذا سوف نجد فيه اختلاف ما بين كل من هو مقدم على فيزا دراسة بالولايات المتحدة الأمريكية. وهناك طريقة أخرى ممكن أننا ندخل بها إلى الولايات المتحدة عن طريق اللجوء، وهذا سبق أنني قد وضحته عبر برامج في القناة، ممكن أن تقوموا بالعودة إليها لكي تستفيدوا أكثر وأكثر. بالطبع كل من هو يريد طلب اللجوء إلى أمريكا لازم أن تتوفر فيه الشروط مستوفية ومكتملة إذا أراد طلب اللجوء، لأنه بدون شروط متوفرة في طالب اللجوء إلى أمريكا فلا يمكنه الحصول على الإقامة أو الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل قانوني. وبالطبع كل من هو توفرت فيه الشروط سوف يتحصل على الجرين كارد، وسوف يتحصل على جميع الحقوق التي هي يتمتع بها المهاجر المقيم دائم بأمريكا. وهناك تساؤل قد يطرح عن المميزات التي ممكن أن يستفيد منها المهاجر أو الشخص الذي دخل بشكل قانوني إلى الولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع سوف يستفيد من الحصول على الإقامة الدائمة والتي تعنى بالجرين كارد، وسوف يتحصل على السوشيال سيكوريتي، وكذلك ممكن من بعد أنه يتحصل على الجنسية الأمريكية التي تخول له الحرية للتنقل والسفر. وكذلك هناك مميزات مهمة سوف يستفيد منها هذا المهاجر، من ضمنها في حالة أنه اشتغل لفترة من الزمن سوف يستفيد من التقاعد. وهناك العديد من الحقوق المهمة التي إذا أردنا أن نسردها عليكم في البرنامج فهي طويلة، وبالطبع أنا وضحت لكم الأشياء المهمة التي ممكن أن يستفيد منها هذا الشخص الذي دخل بصفة قانونية إلى الولايات المتحدة، واللائحة طويلة. وكذلك لا ننسى بأنه ممكن أن ينتسب إلى حزب سياسي بأمريكا، وكذلك ممكن أنه ينخرط في الانتخابات إلى غير ذلك من الحقوق التي يتمتع بها. بالطبع المواطن الأمريكي ممكن أن يتمتع بها هذا المهاجر الذي هو من ضمن المهاجرين الجدد بالولايات المتحدة. وبالنسبة للولايات المتحدة الأمريكية هنا نؤكد كل من يريد الهجرة إلى أمريكا فممكن له ذلك إذا توفرت فيه الشروط، وإن شاء الله سوف يجد الملاذ الآمن. وكذلك بالطبع ننظر إلى ما لنا وما علينا، وإن شاء الله سوف تجد بأنه والحمد لله الحقوق هي متوفرة، العمل هو متوفر، فقط لازم أن نجد المهاجر مستوفية فيه الشروط. مثلا نجد بأنه لديه شهادة مهنية كفء ممكن أن يشتغل بها بأمريكا، وكذلك نجد بأنه لديه تجارب في الحياة، لأنه سوف نجد المعيشة بأمريكا هي مختلفة عن بلد المهاجرين الجدد إليها. وكذلك بالطبع لازم أن تضعوا في الحسبان في حالة أنكم متزوجون ممكن أنكم إن شاء الله تنهجوا منهاجا صحيحا. بالطبع إذا أنتم تريدون تغيير الوضعية وظروفكم الاجتماعية من الحسن إلى الأحسن فهذا مخول لكم. ودائما نؤكد إذا أردتم الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية فلازم البحث والبحث الدقيق عن الأشياء المطلوبة منكم، وبالطبع لازم الشروط نجدها متوفرة فيكم، وكذلك ممكن أن تقدموا على التأشيرة المناسبة لكم سواء كنت متزوجا
لديك أبناء أو ليس لديك أبناء هذا لا يمنع، وكذلك في حالة أنك فرد أي عازب فهذا كذلك لا يمنع. وفي حالة أنثى أو ذكر فممكن أنكم تقدموا على الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بصفة قانونية. وبالطبع سوف تجدوا بأن الهجرة إلى أمريكا ما يصبو إليه. ففي حالة أننا وجدنا المهاجر لديه طموح لاستغلال الفرص بالولايات المتحدة، بالطبع سوف يوفر عليه أشياء وأشياء مهمة ممكن أنها سوف تخدم مستقبله بأمريكا. وبالطبع هنا ننصح للتأكيد، وسوف أقوم بتنزيل برنامج عما قريب نوضح فيه المعيشة على العموم بالولايات المتحدة الأمريكية، وهذا البرنامج سوف أقوم بتنزيله حلقات لكي تستفيدوا أكثر وأكثر. إذا أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة. وفي حالة لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.